وسهلا بكل مستمعي الكرام في الفقرة الطبية صحتي راس مالي مع الدكتور رشيد بن عمي أخصائي في الطب العام بمدينة سلا. دكتور صباح النور. صباح الخير، بارك الله اش اخبارك دكتور؟ لاباس عليك؟ الحمد لله، الله يجزاك. بارك الله فيك. اذا دكتور باقي غادي نستمروا ان شاء الله على امراض الصدر والحساسيه في الفصل ديال الخريف والشتاء. طبعا اسئله كثيره غادي تجاوبنا عليها دكتور رشيد. بالامس تحدثنا على تاثير البرد على الجهاز الصدري، فبغينا نعطيو تفاصيل اخرى اليوم ان شاء الله. نعم، تحدثنا على القفص الصدري او الجهاز التنفسي. نعم. وقلنا كاين امراض اللي كيتعرض لها الانسان خاصه في فصل الشتاء، وهي امراض اللي كتكون مزمنه، ولكن في فصل الشتاء وفي البرودات ديال الجو كتكثر، والازمه ديالها كتكثر بزاف، والعافات ديالها كتكثر، الخطوره كتكون عندها كثيره. نعم، كنا وقفنا عند الربو او الضيقه اللي الناس اللي كيجيو من ازمات متتاليه ياك دكتور؟ نعم، الربو هو الضيقه. نعم، يسمى لازم. نعم، لازم تشيك. هذا باش كيتميز بالالتهاب ديال المسالك الهوائيه، يعني ديال القصيبات الهوائيه اللي كتدخل من الهواء كيكون فيها التهاب. هذا الالتهاب هذا هو اللي كيكون السبب الاول في ضيق التنفس عند الانسان. اذا فهو مرض مزمن كيبقى مع الانسان دائما، وكيظهر في الاول قبل ما تجي الازمه عند الانسان. كتجي الازمه يعني متفرقه، كتجي اليوم تبعد عليه واحد 10 ايام، سيمانه ولا 5 ايام، وكتجي ولا مره في الشهر، وكتجي هذيك البدايه ديالها في الاول ديالها. من بعد التكرار ديال هذه الازمه كترجع مزمنه ودائمه عند الانسان. اذا فملي كتبغي تبدا الازمه كيحس بواحد الكحبه ناشفه، هذيك الكحبه ناشفه، من بعد ديك الكحبه ناشفه كتضيقو حتى في التنفس ديالو. نعم، يعني ما كتخليش على راحته، كتقلق ليه الراحه ديالو في التنفس، وكيبقى يحس بواحد الصفاره في صدرو. يعني هذا الصفير ضروري خصو يكون مصاحب باش كنعرفوا بان القصيبات الهوائيه تم الغلق ديالها او ضغط من الضيقه. ومن بعد تيصوب الانسان واحد ما يسمى بالبلغم الميكوس. البلغم هو عرفنا به واحد السائل لزيج كما قلنا البارح، كيكون في البرونش كيصوبوه باش يحميو نفوسهم. ولكن عند الانسان اللي مصاب بالربو اللي كتصاوب هذا البلغم كيزيد يضيق ليه المسالك الهوائيه، مما يؤدي الى يعني تفاقم الازمه ديال التنفس. ما هي الاسباب اللي كتؤدي لهذه الضيقه واللي كتؤدي الى هذه الازمه ديال التنفس؟ اولا عندنا الاسباب اللي هي كتكون داخليه بالجسم ديال الانسان، اللي هضرنا على ما يسمى بالقصيبات. هذه القصيبات اللي كتصاوب ديك البلغم من حتى هي بنفسها كتزيد كتقلص، يعني كتصغر كتكمش. ملي كتكمش وكيزيد يكثر فيها داك البلغم وسط الداخل ديالها ديال المسالك ديالها، يعني ان الحجم ديال القصبه نقص. اذا فالكميه ديال الهواء اللي غادي توصل لنا غتكون ناقصه بزاف بالنسبه للانسان. هذا ما يسمى بالبرونكوسبازم. هذا هو اللي كيعتمد عليه العلاج باش كنعطيو الانسان البخاخ باش كيحيد لنا داك التقلص ديال لي برونش ديال القصيبات، باش يمكن لهم يتسعوا ويخليوا الهواء يدوز بواحد الحجم شويه يكون مناسب. العوامل كذلك التي تؤدي الى هذه الداخليه، العوامل اللي كتعطينا الربو كتزيد تفاقم منه، هو العوامل الخارجيه. هذه العوامل الخارجيه اي انسان يمكن ليه يتفاداها الى عرفها مزيان. كاين اولا ما يسمى بالغبره، نعرفوا بان الغبره الجو فيه الغبره. كاين اللقاح اللي تيكون بعض الاشجار وبعض الورود وبعض الازهار اللي تيكون فيهم هذا اللقاح، هذا هو كيتسمى ليبولين. وكذلك الشعيرات، يعني الزغب ديال الحيوانات، لي بوال ديال لي زانيمو، يعني الزغب ديال الحيوانات حتى هما مسببات ديال المشكل ديال الضيقه، وباش يزيدوا يفاقموها وباش يمكن لهم يديكلونشيوها باش يبداوها. كذلك كاين ما يسمى بالزكاريان، هما حيوانات صغيره دقيقه بالمجهر كتعيش في العالم الخارجي وكتشكل لنا واحد خطر على التنفس ديالنا، وكتعطينا حساسيه في التنفس. ملي كتدخل عبر المسالك الهوائيه كتعطينا حساسيه، وبعض المرات هذه الزكاريان كتكون حساسيه حتى في الجلد حتى في اعضاء اخرى. حنا كنهضروا على الربو. كاين كذلك ما يسمى بالتلوث ديال الجو. شنو هو التلوث ديال الجو؟ هو السيارات كيعطيو التلوث، تنعرفهم بان كيعطيو الدخان ديالهم ديال اللي كيخرج من السياره. كذلك الافرينه كيعطيونا دخان، وكذلك الغبار اللي كتنبعث من جراء
يعني الحركه اللي كتكون يوميه، وتكون الشوارع غير يعني معبده، وكيكون بحال الارض فيها تراب، ولا كتكون غير نظيفه، يعني ما كتكونش نظافه وما تشطباتش. لهذا كنوجهوا هذا النداء هذا. النظافه ما خصهاش تكون في الوقت اللي كتكون حركه ديال الناس في الطرقات، خصها تكون بالليل، يكون ساكنا، حتى واحد ما تحتاج لذاك الهواء اللي كاين في العالم الخارجي بزاف، يعني كتنظف. ملي كيصبح الانسان في الصباح كيكون كل شيء نظيف، ما كتبقى لا غبره لا حتى شي حاجه. يمكن لنا نبقاو نتعاملوا غير مع ذاك الجو ديال الدخان ديال السيارات فقط، اما لازم حتى الغبار ديال النظافه تزيد لنا تتفاقم الامور عند الناس المرضى. ناهيك عن بعض المدن اللي كنلقاوها صغيره كتكون فيها باقي فيها الحيوانات، باقي فيها الكرارس، باقي فيها ذاك الروائح ديال الفضلات ديال الحيوانات. يعني هذه كتشكل واحد الخطر على الصحه ديال المواطن. لذا يعني الناس اللي هما مسؤولين ينظروا لهذا الجانب هذا، باش يحاولوا يكون واحد المساعده ديال الناس المرضى اللي كيشكيو من هذه الامراض الصدريه وضيق التنفس، خاصه في هذا الفصل. لان كنعرفوا ملي كيطيح الامطار كتلوث ديك الفضلات، كيتلوث داك الازبال اللي كتكون في الشوارع، داك الغيث اللي كندخلوا البيت ديالنا حتى هو كيشكل خطر يعني في الارض، في الفراش اللي كنستعملوه، في الحذاء ديالنا، وكيبقى يجيو حساسيه للناس بدون ما يشعروا منين جاتهم، خاصه ان المواد متغيره وكثيره وكتجي من اي مكان، كتجي مع ديك الغبار. خلاصه هذه بين قوسين. ثم ان الانسان خصو يبعد على التدخين او الاماكن اللي تكون فيها التدخين، حتى هي كتشكل خطر على الانسان المصاب بالربو، وكتزيد تفقم ليه الازمه، وكتزيد تكثر ليه المرض. يعني اذا كانت تجي ازمه مرات في السيمانه غتبقى تجي مرات في النهار، 3 مرات في النهار. كاين بعض الادويه اللي هي مساعده على يعني تزيد في الازمه ديال الربو، ديال الضيقه ديال التنفس، هي الاسبرين. كننصحوا الناس اللي عندهم الربو ما يشربوش الاسبرين وما يشربوش لي زونتي انفلاماتوار، يعني المضادات للالتهابات، الا تحت مراقبه الطبيب اللي هو تيعرف شنو كيعطيه. وكاين بعض المضادات لارتفاع الضغط الدموي اللي حتى هي كتعطينا المشكل ديال ضيق التنفس، وخاصه عند المصابين بالربو، يعني الناس المصابين بالضيقه. كاين بعض الامراض ديال الجهاز التنفسي هضرنا عليها البارح، قلنا كاين الانف اللي كنلقاو عنده لي سينيزيت وكنلقاو لي غينيت، وكاين كذلك الرئتين اللي كنلقاو عندهم لي برونشيت. هادو الا جاو للانسان كيزيدوا يفاقموا من الازمه ديال الانسان اللي هو مصاب بالربو. فالحاله النفسيه ديال المصاب واش عندها شي علاقه ام ليست لها علاقه؟ العلاقه كاينه وطيده، لان الانسان اذا كان تغيرت له الحاله النفسيه كتقدر تجيه هذا المشكل ديال الربو. يعني هو فيه الضيقه كتجي الازمه، كتجي لا كريز، كيبقى يصفر ليه صدرو يضيق وكذا الى اخره. هذا مول الضيقه. ما كنهضروش على الحاله النفسيه، يعني هذه غير الحاله ديال الانسان، ماشي الامراض النفسيه، الحاله ديال الربو مع الحاله النفسيه. اذا كان الانسان اللي مصاب بالربو وجاه واحد الجو ضحك بزاف مده طويله كتجي الازمه. اذا كان حزن وبكى بزاف بحال في الموت الى اخره كتجي الازمه. اذا تقلق وتعصب كتجي الازمه. اذا كان عنده واحد الهيجان من جراء الفرحه، حتى اذا فرح بزاف كتجي الازمه. هذه العوامل كتزيد تزمن ليه الازمه ديال الحاله النفسيه. لذا الانسان خصو يكون واعي بهذه الاشياء. اذا كان الطفل مصاب بهذا الربو هذا، الام ديالو ما تخليش يبكي بزاف. اذا بكى بزاف غتجي لا كريز، غتبقى تقول لك ولدي ديما كتجي لا كريز، وراه من جراء البكاء، ما كاين لا برونشيت حتى حاجه، ولكن تيبكي بزاف كتبقى تكرر ليه الازمه. كاين كذلك بالنسبه لنا واحد المشكل اللي غنديروا بين قوسين خصنا ينتبهوا ليه. المراه من كتكون حامل، واش يمكن لها تدوز الربو لولدها ام لا؟ واش يمكن لها دير شي حوايج اللي بقى لها تعطيهم الربو ام لا؟ نعم، المراه الحامل خاصه اللي لاحظنا بعض البحوث العلميه، المراه اللي كتستعمل بزاف الباراسيتامول في الاشهر الثلاث الاولى، يعني كيجي حريق الراس كتبقى تاخذ الدواء ديال حريق الراس الباراسيتامول. هذه غالبا الاطفال، الطفل ديالها اللي الجنين ديال الطفل اللي ملي كيتنجب قبل 7 سنوات كيجيه الربو. نعم. هذه الفتره ديال منين تزاد حتى 7 سنوات كتجي الربو. اذا ما خصهاش تكثر من هذه الماده اللي باراسيتامول، وتكون تحت مراقبه الطبيب ديالها اللي كيراقب لها الحمل ديالها. اذا هذه دازت بين قوسين. هذا مرض الربو هو خطير كما كنقولوا، وكيزيد في الخطوره ديالو. يعني متى يصبح خطيرا هذا المرض هذا؟ يصبح اذا كانت عندنا الازمات متكرره ومتتاليه، يعني غادي يشكل خطر على الحياه ديال الانسان. هذه الازمات المتكرره والمتتاليه الى ماذا تؤدي؟ الى الاختناق الشديد.
اذا كان الاختناق شديد هذا يعني ان الاكسجين ما بقاش كيدوز للذات كامله، ان الدماغ خصو الاكسجين، كلشي خصو الاكسجين، كيبقى ذاك الانسان خامل ما كيقدرش يعطينا الانتاج اللي كيخليه ينتج هو التنفس ديالو العادي، ان الاعضاء ديالو ما كتشبعش بالاكسجين، كيكثر عنده الغاز كربونيك، يعني الانسان كيبقى عنده بحال شويه ديال الخمول. كذلك الانسان اللي كتجيه الازمه في الليل اذا كانت الازمه الليل كتكون خطيره، ان الانسان تيكون بعيد ما عندوش الادويه، كتكون الجو تيكون بارد، ملي كتجي هذه الازمه في الليل كتكون خطيره وكتزيد الخطوره ديالها كتفاقم. اذا ما هي العلامات اللي كتورينا ان الانسان غتجي الازمه في الليل؟ علامات ان مره تيكح، مره كيبقى عنده الحركات ديال الجسد ديالو كتنقص، ما تيبقاش عنده اكتيف كما كان، ديك الديناميكيه اللي كانت عنده الجسد ديالو نقصات. هذاك الانسان راه معرض للازمه الليل، غادي يدير الازمه الليل، يعني خصو ياخذ احتياطات. كذلك الانسان اللي كنلقاوه من الصباح والعشيه هو تيدير داك البخاخ يعاودوا كيقولوا المغاربه الرابوز، كيدير الرابوز ويعاودوا ما كتمشيش الازمه كيعاودوا. اذا في الليل خصو ياخذ احتياطات لان غتفاقم الازمه خلال الليل. فلذا يجب مراقبه الربو مع الطبيب اللي هو كيعالجك، ويبقى معك دائما وكيعرف وقتاش كتجيك لي كريز ويعطيك الادويه المناسبه اللي ديرها في الوقت اللي بغيتي، ماشي البخاخ دير وقت ما بغيتي. كاين كذلك ما هي النصائح التي يجب توجيهها الى الناس اللي مصابين بهذا الربو في هذا الفصل هذا خاصه. قلنا يبعد من الغبره، يبعد من كذا الى اخره. يجب اتباع الدواء كما قلنا دابا خصو يتبعوا بنصائح الطبيب المعالج. الابتعاد عن التدخين، كاين الاب كيدخن يبعد التدخين من وليداته الا كان فيهم لازم، واذا كان هو فيه لازم ما بقاش يدخن، يقلع عن هذه العاده السيئه لانها غادي تشكل عليه خطر بالنسبه للحياه ديالو. الاماكن يبعد على الاماكن الملوثه كما قلنا بالغبار ولا اللي فيها الروائح الكريهه، بحال ملي كيكون في المكان اللي قلنا ان النظافه خصها تكون بالليل، حتى يعني الشاحنه اللي كتدوز الازبال خصها تكون بالليل، ما تكونش خصهاش تكون في الليل متاخره، لان تجعل الناس في النوم ديالهم بالحركات والصوت اللي كتصدروا في الطريق. يعني خصها تجي قبل من 10 الليل، حتى 8 حتى 9 10 الصافي التالي غادي يكون نظافه، ويكون يعني لي جروب وليكيب تكون مهيئه باش يحيدوا داك الشيء، باش الانسان في الليل كينعس ما كيوقع عليه حتى شي مشكل، وفي النهار ما كيشمش ديك الروائح وما يمكنليش يوقع عليه داك المشاكل ديال التنفس. اذا فالروائح الكريهه كذلك تهيج هذا المشكل هذا. كاين المواد الكيميائيه اللي كيستعملها الانسان يوميا، خاصه مواد النظافه اللي كتستعملها المراه في البيت، هذا سانيكروا، هذا كذا، هذه جافيل، هذه كلهم داك الشيء كيأثر على الانسان اللي فيه الربو. اذا كانت المراه فيها الربو ما خصهاش تستعمل ديك المواد ديال النظافه، ولا استعملتها خصها دير الكمام وما تكثرش منها. بالنسبه للاطفال الصغار الا عندهم المشكل ديال الربو، خصنا دائما الملابس ديالهم نضفوهم لهم، ويلبس ملابس اللي ما كتكونش مصوبه بالصوف ولا مصوبه بالاشياء اللي هي حيوانيات، المشتقات الحيوانيه تكون سانتيتيك وما كتكونش فيها يعني الحساسيه. بالنسبه للفراش ديالو من الافضل نديروا له فراش ما يكونش فيه الصوف، ما نديروش الهياضره في البيت، ما نديروش الزرابي الصوف في البيت ديالو، ما نديروليش الخشب في الارض ديالو لان كان الخشب في الارض ديالو تيجي مع ليميديتي. ما نكثروش من يعني لي موبل، ما نكثروش من البلاكارات والناموسيه داخل كثيره وداك الشيء كثير، نقصوا منه ما اقل في ذاك البيت. وذاك البيت خصو يكون مهوي ومضوي وكتدخل ليه الشمس، والام تتكون كل صباح هذيك الزربيه الصغيره اللي كدير لها حدا الفراش ديالو، يعني حدا الناموسيه ديالو، كل صباح خصها تسوسها وتشمها بالنظيف ديالها واش فيها شي رائحه كريهه ولا لا، وتحطها تشمش، وبعد مرور هذيك الفتره ديال التشمس تردها للبيت وتنظف البيت يعني بماده ايفيتي تحيد دوك المواد الكيميائيه بالاشياء الطبيعيه. والماء وتا الارض ديالو خصها دائما تسيق عليه باش ما تبقاش تجمع الغبار. اذا كان عندهم حيوانات في البيت كالقطط او الكلاب خصها ما تدخلش ذاك البيت ديال الغرفه ديال الطفل ديالها الا فيه ذاك المشكل. المخده من الافضل ديرها سانتيتيك، لان كنديروا المخدات دابا كلهم فيهم لاواط سانتيتيك، ولكن حتى الغلاف ديالها، الغلاف ديال المخده خصو يكون بواحد الثوب اللي هو اونتي اليرجيك، يعني ماشي ايبو اليرجيزون، ماشي ما كيعطيكش الحساسيه اكثر، ماشي مصوب من مشتقات الحيوانيه، خاصه داك الشيء ديال الصوف وكما قلنا والريش. بالنسبه للانسان خصو يبعد من الا بغى يدير الرياضه وكانت فيه الازمه يعني انه مصاب بالربو، خصو ما يقومش بالحركات العنيفه اثناء الرياضه.
وما يقومش بحركات كذلك اذا كان الجو بارد بزاف. من الافضل يمشي لشي بلاصه اللي يكون دافيه وما فيهاش برد بزاف، ما يلعبش فيها الرياضه بزاف. كانت الثلج، كانت الشتاء، كانت الامطار، خصو ايفيتي يحيد، ما يخصوش تحت عليه الامطار ويكون مبلل، يفزك هو تيجري ويعجبو الحال، تيقول لك هي الشتاء كتجري فيها ومن بعد تيفزك وكتجي البرونشيت وكتفاقد ليه الامور من بعد اسبوع او اسبوعين هو في فراش مريض. بالنسبه كذلك الانسان اذا بغى كان فيه الربو وبغى يدير الرياضه، من الافضل انه يقوم بالبخاخ ديالو، يعطي واحد الربع ساعه قبل من الرياضه، يدير البخاخ ويرتاح. والحركات اللي غادي يبداها حركات يعني تدريجيه بشويه، كما كنقولوا خصو يسخن بشويه عاد يمكن له يقوم بالحركات الرياضيه اللي كيقوم بها الانسان دائما. اذا فهنا تيتبين ان الانسان يمكن ليه ما يتعرضش لهذه الازمه المتكرره، وما يمكنش غادي يضعف فيه الربو الا خدا الاحتياطات اللي هضرنا عليها. وكذلك الناس والمحيط اللي يدور به كذلك خصو يساعدوا، وكذلك الناس المسؤولين كذلك عن النظافه ديال الطبيعه اللي كنعيشوا فيها حتى هما يساعدونا. وكيبقى دائما هذا المرض ما غاديش يشكل عبء لا على الاب ولا على الام ولا على كاهل الدوله من ناحيه الادويه، لان كنعرفوا الناس اللي عندهم الربو كيبغيو يمشيو ياخذوا الادويه سبيطار الحومه صابور الى اخره، ما عندهمش، عندهم الرميس. هذا كيشكل واحد العيب كثير على، ولكن الا حيدنا علينا يعني الفاكتور، العوامل اللي مؤثره واللي هي سهله وبانال وما عندها حتى شي قيمه، غادي نحيدو، غادي يمكن لنا كاع هادشي، يمكن لنا غادي نوفروه لا من ناحيه المريض ولا من ناحيه الناس المسؤولين بالرسوم ولا من ناحيه الدوله ولا من الناحيه الميزانيه اللي كنستافدوا منها جميعا كمواطنين. نعم دكتور، اذا تبارك الله عليك وشكرا لك على المعلومات القيمه. اكيد المستمعين الكرام غادي يكونوا يستافدوا معنا، وان شاء الله بقى الاستفاده طيله الاسبوع.